عليكم بنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، نبدا لكم ب la chambre تاعي بعد ما نقيتها وخملتها كما كنتم تشوفوا. دركا غادي نروحو نوجدوا العشاء تاعنا، الفطور تاعنا. Bon، عجوزتي كانت رمات الحريره وباقي انا نروح ندير الصوالح الاخرين اللي بقاو. شوفوا الحالة، الله يبارك، ما شاء الله. المهم سياقت كملت الحالة بالله، هيا ونروحوا مع بعض للكوزينه. انا سيقت الحالة، نقيتها bien، راها تشعل، وهنايا غادي نوجد معكم الطابله تاعنا. Voilà، شوفوا هذيك شفتها، اكره حاجة عندي هي هادو، شوفوا كيلصقوا شيطوني هادو. Déjà كنت وريتها لكم من قبل في الفيديو اللي قبل هذا تاع مشتريات رمضان وكاع. المهم نعاود نوريهم لكم. هادو هما، كنا شريناهم 380 هكا. هاي البنات، غادي ندير روز macédoine، ندير يطيب، وهنايا رانا دايرين الحريره تاعي. شوفوا بيطيب الرز، غادي ندير تاع الباربا، الخيار، الطوماطيس، المهم سلطة macédoine كيما نوجد. هاد البصله تاع البوراك غادي نقطعها. قولوا لي البنات، est-ce que نتوما قيساش طيبوا، صباح ولا عشية؟ Bon، انا دروك راهي الوحدة، نضت مع 11 هكا، سيقت الحالة وكاع. عجوزتي قلت لكم هي اللي رمات الحريره. اي بعد ما كملت وكاع سقمت la table، وغادي ندير البوراك، نخدم la sauce ونعمره حشيه، غير نقليه وصاي. وهنايا البنات، بعد ما طيبت المتوم تاعي، شوفوا كيفاش خرج، الله يبارك. هنايا رحت بديت الختمة تاعي تاع القران، ان شاء الله يا ربي نختمه هذا العام ونكمله. وانتم تاني قولوا لي وين راكم واصلين. Bon، دروك مين راني نمونطاجي، راني قريبا نكمل البقرة ان شاء الله. وهنايا البنات، بعد ما قريت القران وقيلت وكاع، مع الحشيه 4:30 هكا، 4 نضت كملت البوراك تاعي كما راكم تشوفوا، فارسيته، عمرته، وتاني خليته على جهة. درت له هذا الفرماج تاني بزاف بنين، شاركتها معاكم تاني هكا باش تدو افكار. كما راكم تشوفوا هنا، بعد ما عمرت البوراك تاعي نروحوا للروز. Bon، الروز كنت درته هو الاول، على بها la farce راهي ملهيه. الروز، درت الروز تاعي، درت له المايونيز، الخل، الزيت في المايونيز ما بغيتش نزيد ندير، والملح تاني درتها معاه، تما درت عليه غير الخل وال thon والذرة ايا والمايونيز، هذا مكان. كما راكم تشوفوا ما بغيتش نكثر تاني مايونيز، درت غير زوج مغارف كبار ودرت الخل تاعي. هذه هي حبوباتي. بعد ما كملت السلطة تاعي، كانت عجوزتي هي اللي دارت الخبز، déjà شاركتها معكم. المهم كي درت انا هذوك الصوالح، تما عجوزتي عاونتني دارت الصوالح الاخرين، يعني ما غاديش نوقف وحدي في الكوزينة، تما toujours معاها، يعني مع بعض. كما تعرفوا هذا عامي الثالث معاها، تما دائما نطيبو هكا مع بعض، ومن داك حماتي تاني طيب معانا. Et voilà، هذا هو الخبز، جا بزاف بزاف بنين. شوفوا هنايا السلطة تاعي كيفاش زوقتها، بغيت هكا نشاركها معاكم هكا باش نتوما تاني تدوا افكار كيفاش تزوقوا السلطة تاعكم وكاع. وهنايا بعد ما وجدت la table هي كان مازال الحال، قلت ندير تاني التحلية. هنايا كانت عاد 5:30 ولا كان كلشي واجد. كما قلت لكم بديت مع 12:30. وكملت بكري زعما مع الزوج ثلاثة كان كلشي واجد. حشيه درت غير حاجة خفيفة، قلت لكم درت غير ديول وهاد التحلية وصاي. بالنسبة لهاد التحلية عفوا راني كاع مدوخه. بالنسبة لهاد التحلية البنات جات بزاف بزاف بنينه، ان شاء الله كامل تجربوها. غادي نخلي لكم رابط الوصفة في صندوق الوصف ولا في التعليق المثبت، تدخلوا كامل وخلوا لي رايكم، ولازم تجربوها parce que تجيكم بزاف بنينه. هنا شاركت معكم كيفاش درتها. غادي زعما تنجموا تقلعوا la crème fraîche، يعني ما ديروهاش عادي، ديروا غير مغرف دهان وماشي مكلفة بزاف، تجيكم بزاف بنينه. Voilà حبوباتي، هنا شاركت معكم les verrines كيفاش خدمتهم. Et voilà هذه هي la table تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. Bon قلينا تاني الحوت، نسيت ما وريتها لكمش، بطاطا تاني مقلية والسلاطه والمتوم والحريره. اذا راكم باغيين اي وصفه البنات من هادو ما تنساوش تخلوا لي في les commentaires وغادي نجاوبكم ولا نشاركها معكم في فيديو، ما كانش حتى problème حبوباتي. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ونتلاقاو في فيديو اخر.